هل انا في الورشه بالراوتر اليدوي اقدر اعمل شغل ينافس احترافيه السي ان سي؟ ده اللي هنشوفه مع بعض، وان شاء الله هيبقى عندنا سلسله فيديوهات لاستخدامات متعدده للراوتر. اعزائي المشاهدين في مصر والوطن العربي وكل ارجاء المعموره، اهلا ومرحبا بكم. قناتكم على اليوتيوب اسرار فن النجاره مع ابراهيم سويدان. هنتكلم النهارده عن احد استخدامات الراوتر اليدوي، وازاي ان انا اقدر اعمل بيه اي موديل عندي في الورشه باحترافيه تنافس احترافيه ماكينه السي ان سي. هنبدا النهارده بموديل هنرميه على وش دولاب اطفال، الدرف بتاعته معموله كبس علشان الناس اللي بتسال الكبس والكونتر والام دي اف، وازاي ان احنا بنستخدم الام دي اف مجرد موديل على الشغل الاساسي اللي هو الكبس بدون ما اضر بجوده المنتج بتاعي. يلا بينا نشوف ازاي. اللي قدام حضراتكم ده دولاب اطفال معمول من الكبس، طبعا ابلكاش روسي وخشب سويدي. دي ظرف 3 ضرفه سحاب، دولاب عرضه مترين. هنشوف ازاي دلوقتي نرمي الموديل الام دي اف على الظرف، وازاي نعمل الموديل ده اللي قدام حضراتكم ده. كل ضرفه طبعا بنعمل لها القطعه بتاعتها وبتتفرغ، وبعد كده بنثبتها على الظرف. هنشوف مع حضراتكم كل الكلام ده. يلا بينا نقول بسم الله. اول شيء هرسم الموديل بتاعي على قطعه الام دي اف زي ما حضراتكم شايفين، طبعا بالمتر وبالمسطره برسم الموديل بتاعي. هو موديل ستريت كله، مفيش فيه اي دورانات، وبرده الدورانات مفيش فيها مشكله، هنعمل لها فيديوهات باذن الله. انا مطلوب مني ان انا افرغ المربعات دي في الثلاث طبقات اللي هم الثلاث قطع بتوع الثلاث ظرف. هنا ريشه ارضيه 8 مللي، فانا بقيس بعد ريشه الارضيه ما بركبها، باخد من اول السلاح لحد اخر الطبليه بتاعه الراوتر بتديني 7 سم ونص، فبستخدم غالبا اربع قطع عرضهم 7 سم ونص. الاطوال بتاعتهم بحيث ان انا لما اقفلهم شاسيه كده حوالين المربع اللي انا عايز افتحه، تكون المسافه ما بين حروف الشاسيه ده او الفريم ده والعلامات بتاعتي اللي انا هقصها السبعة سم ونص، اللي هم الفرق بين اول الراوتر، اول طبليه الراوتر، وما بين الريشه. طبعا الحركه دي احنا كده بناخد صليب الشاسيه بتاعنا. لما بقيس بالمتر من هنا ومن هنا بشوف الزوايا بتاعته 90 درجه مظبوطه او لا، لازم المقاسين يطلعوا زي بعض. طبعا بدبس الفرمه بتاعتي كويس وبثبتها، ولازم اعمل لها حكمه بحيث ان انا لما اثبتها من الطرف اليمين واقلبها في الطرف الشمال تديني نفس الاداء بالظبط. كده انا ظبطتها، وبعلم من هنا ومن هنا، وهثبت لها قطعه بمثابه سندو بحيث ان انا القطعها في حرف الضرفه واشبكها بالمسمارين بتوعي فتديني نفس الاداء من اليسار زي من اليمين بالظبط. هبدا في تفريغ اول قطعه زي ما حضراتكم شايفين. هنا الراوتر بتاعي حر زي ما حضراتكم شايفين، انا فاكك الامان والراوتر بيطلع وينزل، واخر نزول فيه سندو طبعا للنزول والطلوع والكلام ده. هنشرح الراوتر وهنشرح التعامل معاه كله باذن الله. وببدا افرغ اول قطعه كده زي ما حضراتكم شايفين، بنزل على مراحل. طبعا انا بفرغ ثلاث طبقات، الطبقه 7 مللي، فممكن اخدها على 3 4 مرات عشان الجبده بتاعتي تطلع نضيفه. بعد كده بقلب الفرمه بتاعتي بالسندو اللي انا مثبته في الفرمه نفسها، وبثبته على نفس الابعاد، وببدأ ادخل بالراوتر تاني مرة. هنا في ملحوظة مهمة لازم نثبتها على الراوتر ده دايما لازم يمشي مع عقارب الساعة. طول ما انا بشتغل جوه حاجة لازم امشي مع عقارب الساعة. عقارب الساعة دي، شوف عقارب الساعة بتلف ازاي، الراوتر لازم يمشي زيها بالظبط علشان ما يخلفش معايا. لان لما بمشي مع عقارب الساعة كل ما بضغط انا على الراوتر وبحركه من مكانه كل ما بيخدم على الحرف اللي انا ساند عليه. لو مشيت عكس عقارب الساعة هيسيب الحرف اللي انا ساند عليه ده ويمشي يدخل يبوظ القطعة اللي في الداخل دي. حتى لو انا مش عايزها دلوقتي فممكن تحتاجها بعدين، وممكن تكون بتعمل شغل حشوات داخلية. هنا القطعة دي نفس الفورمة بنستخدمها، لكن بنزود القطعة المشطوفة اللي حضراتكم شايفينها دي برضو على مسافة 7 سم ونص من العلام. بس ده كل اللي انا بعمله، وبفرغ الشكل بتاعي عادي. وبيتبع النظام ده برضو لو في شكل دوران بطلع الشكل الدوران بتاعي برضو على بعد 7 سم ونص من مكان القطعية بتاعي. وزي ما حضراتكم شايفين كده طلع الموديل بتاعي بيرفكت زي ما يكون معمول على السي ان سي تماما. هنا بثبت القطع اللي هعمل عليها الحشوة السفلية واللي هقسمها كأنها قطعتين شيش جنب بعض.
كل ده انا بتبع فيه 7 سم ونص والمسافه بتاعتي. هنا دي ريشه في، انا هعمل بيها الجروف اللي حضراتكم هتشوفوه ده، السندو بتاع الراوتر اللي هو هيكون اقصى نزول عندي، بظبطه وبنزل عليه السندو بتاعي ده. خلاص انا لو عايز اظهر الشغل بتاعي شويه افك المسمار ده شويه فهيديني نزول زي ما حضراتكم شايفين كده. باجي واحده ناحيه اليمين وواحده ناحيه اليسار، كل ده مع عقارب الساعه، كل ده مع عقارب الساعه. خلاص كده اخدنا الاربع اطراف بتوعنا. هنفك القطعتين اللي في الوسط دول وهنعمل دول يدوي، بس برضه هنسيب القطعتين المثبتين في الاعلى وفي الاسفل اللي انا ساند عليهم دول. وطبعا لازم اتحكم في الراوتر بحيث ان انا ما اخبطش القايم الساده اللي هو في الوسط او في الطرف. هنبدا نقطع الشيش ده باستخدام قطعه 5 سم، قطعتين اتنين هيبقوا متكررين، هنسمر واحده وناخد الخط بتاعنا وبعد كده نفكها، نحط التانية جنبها ونفكها ونبدلها زي ما حضراتكم شايفين بالطريقه دي. وهصورها لحضراتكم من اكتر من زاويه عشان الموضوع يبقى اكتر وضوحا. طبعا هنا في الجزئيه دي تحديدا بفضل الله بيطلع الشغل كمان اكثر دقه من السي ان سي، وهنقول ليه. معظم الماكينات الموجوده في العالم العربي بتاعنا او في مصر تحديدا مش شفطه هوا، فاللوح ما بيبقاش متثبت كويس على الماكينه، فبياخد بيدي ارتفاعات كده في الشغل. يعني ممكن يكون عالي من حته واطي من حته، فما يطلعش الجروف بتاعي بنفس المنسوب. غالبا بتحصل المشاكل دي، لكن الشغل اليدوي بالراوتر بالطريقه دي بفضل الله بيطلع منضبط 100%. هنا اخر خط عندنا بنسيب فيه الربع بتاعه سنتي. طبعا الورق بتاعي كله 5 سنتي، هو ده الوحيد اللي سنتي. وهنقول ليه، لان هنعمله قطع شوكولاته زي ما حضراتكم هتشوفوا دلوقتي. ده اخر خط معانا خلاص. هنبدأ نعلمه بالمتر. القطعة دي طولها 20 سنتي او الورقة دي طولها 20 سنتي، فهنبدأ ناخد علام بس بالقلم الرصاص والزاوية كل 2 سنتي ونص، وهنمشي عليهم يدوي عادي. يعني مش هنعمل سندو لكل واحدة من دول، هي المسافة قصيرة كلها 1 سنتي، فهتقدر ان انت مع الممارسة هتستخدم الراوتر زي ما حضرتك شايف كده. خلاص انت ساند على الداخلي والخارجي، لكن الحركة شمال ويمين انت بتتحرك عادي مفيش مشكلة. بس قطعة صنفرة كده وبتروق الشغل بتاعك، وبيطلع الموديل بتاعك احترافي زي السي ان سي تماما. طبعا الشغل الدورانات برضو ليه كلام تاني وليه شغل تاني، لكن خلاصة الكلام ان حضرتك تقدر في الورشة تعمل بالراوتر شغل جامد جدا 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 ينافس احترافية السي ان سي. لان هو الاصل في الموضوع ان احنا بنشتغل بايدينا قبل المكن السي ان سي ما يطلع، وقبل الكلام ده احنا بنشتغل بايدينا. هنا هنكبس الموديل بتاعنا على وش الضرفة. انا بغري قطعة الام دي اف بس غيرة خفيفة، طبعا معروف غيرة الكبس لازم تبقى غيرة خفيفة. بغري كويس واركز على الحروف بتاعتي وبمشي عليها بالدباسة، اديها دبوس كده على الداير مفيش مشكلة. وبعد كده طبعا هنشدها بالمرابط. طبعا اراعي وانا بكبس ان انا اكون بكبس على حاجة ستريت، حاجة عدلة وحاجة موزونة علشان الظرف ما تفتلش مني. لان ممكن لو انت كابس الظرف مظبوطة وجيت تكبس عليها الموديل بتاعها في وضع غير منضبط، ممكن الضرفة تفتل او تلف او ايا كان المشكلة اللي هتحصل لها. وبشد المرابط بتاعتي، وبعد ما بفك المرابط دي بروس حروف الظرف وبتتعلق الظرف في مكانها زي ما حضراتكم شايفين. موديل ظريف طبعا، في التشطيب هيطلع شكله احلى من كده. في الدهانات طبعا الالوان واختياراتها كل ده عامل مهم. شغل الام دي اف تحديدا ما بيبانش غير بعد الفينش بتاعه. بدأنا مع حضراتكم النهارده بموديل بسيط وسلس. ان شاء الله اللي جاي في سلسله استخدامات الراوتر هيكون اقيم واعلى باذن الله. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم مننا كل جديد. سبحانك الله وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.